الراجل العجوز ده بعد ما بيدفع تمن التليفون 1000 دولار، البياع بيحط الفلوس في جيبه وبيند عليه وبيقول له انت ما دفعتش حق التليفون، وبينسى اصلا انه دفع وبيقول له معلش نسيت، وبيقول له استنى اتاكد من سعره، وبيعمل نفسه بيبص عليه وبيقول له لا ده سعره 1500 دولار، وصاحبه بيسمعه وبيروح له بيقول له سعر التليفون 1000 بس، وبيتحرج وبيعمل نفسه بيبص تاني على سعره وبيقول له انا اتلخبطت سعره 1000 بس. فالراجل العجوز بيطلع الفلوس وبيحاسبه للمره التانيه، وبعد ما بيمشي زمايله بيزعق معاه وبيقول له ما انت عارف ان سعره 1000 بس بتقول لي 1500، وبيقول له معلش نسيت. وتاني يوم لما بيروح لخطيبته البيت ويطلع ان الراجل اللي سرقه ده يبقى ابوها، وبتقول لابوها زعلان قوي عشان في حد سرقه وهو مش فاكر مين، وبيحاول يمشي بس حبيبته بتوقفه. ولما بيبص في فاتوره التليفون وتقول له ايه ده مش ده المحل اللي انت شغال فيه، وبقول له بس انا النهارده كنت اجازه. ولما بروح على المحل بيروح لصاحبه وبيقول له ارجوك داري عليا، والبنت بتقول للبياع ابويا وقع منه 1000 دولار هنا، وبقول لها هنرجع الكاميرا. ولما بروح يرجعها بيلاقي صاحبه جوه وبيشوف في الكاميرا انه سرق منه 1000 دولار وحطها في جيبه، وبيطلع على طول يقول للبنت على اللي حصل، وابوها بيقول له انا افتكرت ودفعني حق التليفون مرتين. ساعتها بتتخانق معاه وبتقول له انا مش عايز اشوف وشك تاني.